دونك باش نقدروا نديروا هاد لي طابل هادو تنمشيو لكريي كرياسيون دو طابل. هنا تندير لي شون ديالي اللي هما مثلا نيميرو بالنسبه للاوزين لا طابل اوزين ولا اوزين، تندير نيميرو دوزين نو ولا فيل على هاد الشكل هذا. نيميرو اوزين تنجي تحت منها تندير النو او لا فيل بهذا الشكل هذا. دونك هذه لا طابل الاولى وتنحدد باغ اكزومبل نيميرو دوزين غادي يكون بيان سور غادي يكون نيميريك او لا اوتو نيميريك. دونك هنا كل اوزين غادي نعطيو واحد لو نيميرو نخلوه حنا هنا اوتو نيميريك. ensuite لو نون بطبيعه الحال غادي يكون تكست و لا فيل حتى هي غادي تكون تكست. دونك هنا نقدر نتحكم في لا تاي دو شون نقص منها او نزيد منها. دونك هنا ما عطاوناش لي ديتاي دونك غادي نخليهم كيما هما سي بون. هذه مثلا لا طابل الاولى صافي تندير لا سوفغاردي باش كتسجل. دونك راه لي طابل قديتهم واجدين باش تربحوا الوقت وما تجيكمش لا فيديو ما يجيكمش الشرح طويل. دونك لا طابل الاولى ها هي ديال اوزين، ها هما لي شوم قادين هما هادو. من بعد دونك حنا دابا في مود كرياسيون، من بعد تنقلب المود في دو دوني وتتعطيني لا طابل ديالو. نورمالمون في الاول تتعطيها ليا خاويه. دونك تنطابي لي زونغوجيسترومون لو نون مثلا فرح كازابلانكا. هنا راه تتعطى اوتوماتيكمون، ها هي اوتوماتيكمون تنجي نطابي لو نون او لا فيل. تسمعي دابا مزيان؟ أستاذ كنسمعو. كونيكسيون عندك واقيلا داكشي علاش. راه خرجت وعاود دخلت. مزيان. دونك قلنا هاد لي طابل هادو غادي نكريوهم. كيفاش؟ تنمشي لكريي تندير كريي كرياسيون دو طابل وهنا تنسيزي لي شون اللي عندي. لي شون هما هادو مثلا لا طابل الاولى تندير شون الاول نيميرو دوزين لو نون دوزين او لا في على هاد الشكل هذا. صافي تنديرهم هنا تنكتب هنا لي شون تيعطيني بهذا الشكل هكا. صافي تنحدد دونك هنا تندير ليه نيميرو. الى لاحظنا هنا غادي نرجع ليكزارسيس. هنا عندي نوفو في الاخر، هنا عندي نوفو وهنا عندي نوفو، بمعنى هادو راه نيميرو اولا اوتو نيميريك. دونك هنا تيتعطى لهم نيميرو اوتوماتيكمون. دونك هنا ندير لها نيميرو اوتو اولا اوتوماتيك. دونك الا جيت لا باز دو دوني ها هي الاولى دونك نيميرو اوتو. صافي الاخرين لو نون راه تيبقى تكست و لا فيل حتى هي تتبقى تكست. من بعد هنا تمشي للمود تنقلب تنخرج من مود كرياسيون باش تعطيني هنا لا طابل فيد خاويه وتنبدا نسيزي. دونك الا رجعت للتمرين ها هي لا طابل ديال usine ها هي. دونك لونغوجيسترومون نيميرو 1 سي فرح كازابلانكا. صافي تنجي تنسجل فرح وتنعطيها كازابلانكا. تندوز لونغوجيسترومون هاد نيميرو 2 راه تتعطى اوتوماتيكمون، راه درنا لها اوتو دونك تتعطى اوتوماتيكمون. تنسجل لو نون لا فيل ايتترا حتى كنساليهم. من بعد تندوز لا دوزيام طابل بنفس الطريقه. ها هي برودوي ها لي شون اللي كاينين numéro de produit, nom de produit, couleur ou le poids. Là, j'en ai la base de données. C'est-à-dire créer, création de table, c'est-à-dire avec les champs, numéro de produit, le nom de produit ou avec les champs. Mais bien. Donc, qui m'a dit les tables déjà واجدين هنا باش نربحوا الوقت وباش ما يجيكمش الشرح طويل او ممل. دونك ها هي لا طاب ديال البرودوي création بحال هكا nom de produit, numéro de produit, nom de produit, la couleur ou le poids. هنا علاش درت نيميرو اوتو؟ حيت الا رجعنا هنا البنيه ديال البرودوي ها هي عندي هادو نيميرو اوتو باديه من واحد وغاديه وبادئ هاد نوفو بمعنى راه هذا راه اوتوماتيك. صافي تنخليها اوتو والاخرين تندير فيهم تكست.
فاش تنسالي دونك تنرجع لمود فوي وهنا تنسيزي هذوك لي دوني ديالي دونك النيميرو 1 راه كتعطى اوتوماتيكمون صافي تندير مثلا لو نون تيت روج 0.5 على حسب شنو عندي في هذاك ليكزارسيس ها هي تيت روج 0.5 حتى كنسالي هذوك لي زونغوجيسترومون كلهم تندوز لا طابل الاخرى دونك فورنيسور طابل فورنيسور في ليكزارسيس اشنو عندي ها هي numéro fournisseur, nom ou la ville. Donc, ça رجع la base de données. بنفس الطريقة création de table وتعطيني بهذا الشكل هذا في مود كرياسيون صافي تنسيزي هذوك لي بشون ديالي هذوك لي زونتيت ديال لا طابل هما هادو صافي تنقادهم بطبيعة الحال رجعنا ثاني للتمرين تنلقاو هنا نيميرو اوتو تنديرو لها نيميرو اوتو صافي الاخرين تنخليهم تكست وما تنساوش كليب بريمير دونك هنا ديجا راه عطاونا هنا ها هما عطاونا لي غولاسيون دونك راه لي كلي بريمير باينين نيميرو دو فورنيسور بالنسبه لاطابل ديال فورنيسور نيميرو دو برودوي بالنسبه لاطابل برودوي ونيميرو دوزين بالنسبه لاطابل اوزين بطبيعه الحال تيبقاو هما نفسهم هنا لي كلي بريمير دونك فاش تنسالي هنا تنقلب ثاني المود فوي وتنسيزي اولا تنعمر هذوك لي زونغوجيسترومون حتى كنساليهم ديما راه عندي هنا لا دوزيام باج ها هي فورنيسور هما لي زونغوجيسترومون ديالهم تناخذهم من هنا مزيان حتى كنسالي هذيك لا طابل تندوز لا طابل الاخرى بنفس الطريقه حتى هي كريي وتندير كرياسيون دو طابل وتعطيني بهذا الشكل وتنعمر هاد لي شون هادو هما لي زونتيت دونك هنا الا لاحظتوا راه المره اللي فايته قلنا ملي تندير واحد لو شون تنعطيه نيميرو اوطون تنعطي لا كلي بريمير هذاك لو شون اللي عنده لا كلي بريمير تنعطيه نيميرو اوطون راه في لا طابل الاخرى اللي غادي نربطها معاه ما يمكنش نعطيه نيميرو اوطون اذا تنعطيه نيميريك واش واضحه لان لا سيزي تيدار في واحد لا طابل اللي هي مثلا نيميرو دو برودوي راه لا سيزي تيدار هنا في الاصليه ديال البرودوي داكوغ دونك ما يمكنش هنا نعطوه مثلا واحد بالنسبه لهذا لونغوجيسترومون الاول وهنا نجي عاوتاني ندير ليه نيميرو اوتو يجي هو مثلا هذا لونغوجيسترومون الاول ما داروش مثلا هو الاول يجي هو الثاني ما يمكنش غادي يكون عنده تما واحد وهنا يكون عنده مثلا جوج ما يمكنش دونك هنا تندخلوها نيميريك حيت هو راه ديجا لي زونغوجيسترومون كاينين هنا دونك هنا تنخلوها نيميريك لا كونتيتي الكميه غادي تبقى حتى هي نيميريك صافي هنا باش نقدر ندير كلي بريمير دونك هنا خصني ندير الا جيت مثلا سيليكسيوني هذا ما تتبغيش دونك هنا خصني ندير لا توش كونترول تندير الاول تنكليكي عليه كونترول وتنكليكي على الثاني ما كنحيدش يدي من كونترول دونك فوالا تنسيليكسيونيهم بثلاثه عاد كندير كلي بريمير باش دير لهم ثلاثه صافي تنخرج من لا طابل اولا تنقلب هنا لو مود تيقول لي لونغوجيسترومون د لا طابل وي اونغوجيستري صافي تعطيني لا طابل هنا خاويه بنفس الطريقه تنعمر لي زونغوجيسترومون اللي عندي راه كاينين هنا ها هما كل اونغوجيسترومون بلي زانفورماسيون ديالو تناخذهم من تما حتى كنسالي لا طابل ديالي فوالا احنا قدينا لي طابل بالنسبه لي طابل واضحين ما كاين شي سؤال هنا دونك ملي كنسالي لا سيزي ديال لي زونغوجيسترومون لا كرياسيون ديال لي طابل دونك هنا عندنا لي غولاسيون هما هادو تنمشي لاوتيل دو باكو دوني تندير غولاسيون تعطيني هذوك لي طابل اللي عندي هما هادو فوالا دونك جو رولي ولا جو كري دي liens de relation ou les relations donc numéro fournisseur مع je glisse حتى النيميرو تنجرها حتى النيميرو de fournisseur voilà وتعطيني هاد لا بواط قلنا تنديرو appliquer l'intégrité référentielle وتندير mettre à jour نقدر ندير حتى هاد effacer sinon نخليه كري ها هي تعطي ان بليزيور نفس الشيء بالنسبه للاخرين numéro de produit مع numéro de produit créer وتندير numéro d'usine مع numéro d'usine voilà on a créé les relations ça fait ساليت ندير fermer pour sauvegarder
دونك الا رجعنا للاطابل هنا تلقاو هذوك لي بوينتس بما راه ربطات علاقه مع هاد ديال هاد لاطابل مع لاطابل الاخرى ديال برودوي. هاد لاطابل ديال الفورنيسور مع لاطابل ديال برودوي، هي نيميرو دو برودوي، نيميرو دوزين، لا كونتيتي ديال بالنسبه لهذا الفورنيسور، هي العمليه اللي دار او العمليات اللي دار بالنسبه لهذا الفورنيسور. دونك عنده برودوي نيميرو 1، numéro d'usine numéro 1, la quantité 50 pour l'amalia أخرى. Donc toujours numéro de produit 1, numéro d'usine cette fois numéro 3 ودار la quantité 30. العملية الثالثة اللي عنده ها هي. نمشي إلى مشينا لي فورنيسور أخرين. Donc on a créé les tables, on a établi les relations من بعد. Donc حنا راه ديجا درنا لا سيزي ديال لي دوني ديالنا. شنو تيقول لك هنا؟ Créer la base de données sous Microsoft Excel et nommer-la BT Gestion 2. Donc, راه من الأول أنا سميتها BT، هي BT Gestion. هنا غير السمية ديال هذيك لا باز دو دوني، بمعنى راه نقدر نخدم عادي حتى كنسالي مثلا هذه هي لا باز دو دوني صافي. تنجي تنكليكي هنا على لو نو ولا تندير كليك دغوا غونومي وتنكتب لو نون ديالها. سينون فاش كنسالي هنا تندير اولا قبل ما نسالي انا خصني ندير اونغيسترومون في اي لحظه تقطعت ولا شي حاجه غادي يمشي ليا كلشي. تندير كليك على هاد اونغيستري ولا اونغيستري سو، اونغيستري لوبجي سو وتتعطيني لو نون ديالها ماشي هادي هي اونغيستري. هنا هي اونغيستري سو فوالا. تيقول لي فين بغيتي تسجلها تنعطيها لو نون ديالها، تندير هذاك لو نون اللي عطاوني لا باز دو دوني. هذه غير بالنسبه للتسميه. Créer les tables et mettez les liens en appliquant l'intégrité référentielle. Il y a les derniers d'avant, les relations. Donc, on a créé les tables. On a les relations ou l'intégrité référentielle. Il y a des clés qui sont cochées. مثلا الا بغيت نحيد واحد الغولاسيون تنكليكي عليها هنا، ها هي كليكيت عليها ولات فرونسي ولات كرا باينه مزيان، وتندير سوبريمي من الكلافي. اوكي نعاودها. دونك هذه هي ابليكي لانتيغريتي ريفيرونسيال. تنكوشي هذيك وتندير كري. Remplacer les différentes tables avec les valeurs présentées c'est dessous. Donc تنعمر هذوك لي طابل اللي صاوبنا في الاول تنعمرهم بهاد لي زانفورماسيون راه ديجا وجدتهم عمرتهم بهاد لي زانفورماسيون. نقدر نعمرهم عاد نكريي لي غولاسيون، نقدر نكريي لي غولاسيون هي الاولى عاد نعمر لي طابل بحال. ولكن الا درت لي غولاسيون هي الاولى، مثلا جيت نطابي واحد لونغيسترومون. حيت المره اللي فاتت قلنا من الشروط انه يكونوا لي دوني كوريكت. مثلا جيت ندير نسجل واحد المعلومه خاطئه ما غاديش يقبلها ليا، او لا العكس. الا سجلت المعلومات عاد جيت بغيت ندير لي غولاسيون الا لقاو شي معلومه تما خاطئه راه ما غاديش يبغي يدير ليا لانتيغريتي ريفيرونسيال. دونك فاش تندير الغولاسيون ما كيبغيش، فاش كنكوشي لانتيغريتي ريفيرونسيال ما كيبغيش يدوزها، تيقول لك ما يمكنش. دونك هادو بالنسبه لهاد لي كيسيون. في اي لحظه كاينه شي حاجه ما مفهوماش تقدروا توقفوني وتطرحوا السؤال ديالكم. مزيان. دونك غادي ندوزو سالينا لي طاب لونغيسترومون ديال لي طابلو لي غولاسيون. ندوزو لي روكيت. دونك لا بروميير روكيت دوني لو نيميرو لو نون لو نيميرو لو نون اي لا فيل دو توت لي زوزين دو كازابلانكا. بمعنى لي زوزين ديال كازابلانكا غنعطيو لو نيميرو ديالهم le nom ou la ville. Donc, on va aller créer. Création de requête. تعطيني لي طابل. دونك هنا نقدر نافيشي لي طابل كلهم، او لا بما انه قال لي لي طابل ديال لوزين ديال كازا او لوزين هنا. دونك هنا طالب لي نيميرو دوزين، نون دوزين ولا في صافي راه كاينين عندي في هاد لا طابل هادي، ما غاديش نحتاج لي طابل الاخرين. دونك نيميرو لو نون او لا فيل. دونك هنا شنو هو لو كريتير او الشرط ديالنا؟ قال لنا ما غاديش نافيشي كلشي. دونك ندير هنا اكزيكوتي بلا شرط. الى لاحظتوا هنا تيعطيني كازابلانكا، سالي، طونجي، غابه. دونك هو مطلوب منا غير
ديال كازابلانكا. دونك غادي نرجع مود كرياسيون ديال الروكيت وتنكتب هنا في كريتير، ها هي كريتير، تنكتب قدامها كازابلانكا. كازابلانكا صافي، تندير اكزيكوتي ولا نقلب هنا المود بحال صافي. ها هي تينفذ هذاك الامر اللي عطيناه، تعطينا جوست لي فيل دو كازابلانكا وتندير لها انغوجيستري. وي روكيت 1 خلوها روكيت 1 صافي. الا كليكيت عليها ها هي تعطيني لو نون نيميرو نون دوزين او لا فيل، ولكن فيهم غير ديال كازابلانكا. Requête numéro 2. Donnez le numéro, le nom et la ville de toutes les usines. Les usines, غادي نعطيو le numéro, le nom ou la ville. Donc, toujours créer, création de requête. Donc, هنا غادي نحتاجو لا طابل ديال l'usine ياك ديالهم كلهم. دونك هنا ما عطاني حتى شي شرط ديالهم كلهم. دونك numéro, le nom, la ville هي اللي درنا في الاول. دونك ما عطينا حتى شي شرط واش ندير exécuter. ها هي numéro, nom ou la ville. numéro, nom ou la ville ديال les usines. دونك هي هذه اللي درنا واش ندير enregistrer. تندير fermer وندير oui pour enregistrer la requête. نخليها requête 2. 3. Donnez le nom et la couleur des produits livrés par le fournisseur numéro 1. Donc, le nom et la couleur ديال هذوك le produit qui sont livrés par le fournisseur numéro 1. ماشيش مثلا fournisseur numéro 2 ولا 3 ولا. Donc, juste numéro 1. Donc, هنا غادي نحتاجو le nom, couleur ديال produit ou le fournisseur. Créer, création. Donc, هنا fournisseur, نشوف شنو عنده. nom fournisseur, un produit, عطينا الشرط le nom de produit ou la couleur. Donc نحتاجو لا طابل ديال produit, nom de produit la couleur ديال le produit اللي دارو من طرف الفورنيسور ولا اللي وفرهم الفورنيسور نيميرو 1. غادي نحتاج نيميرو دو فورنيسور باش ندير فيه الشرط ديالي. الا درت اكزيكوتي غيعطيني كاع لي برودوي مع لي كولور ديالهم اللي داروهم لي فورنيسور، ولكن هنا بغيت غير فورنيسور نيميرو 1. ندير numéro 1 exécuter. Donc ما عطانيش les autres fournisseurs، تعطيني juste numéro 1. Enregistrer requête 3. Ensuite, donnez le numéro des fournisseurs qui approvisionnent l'usine numéro 1 en produit numéro 1. Donc, هنا مطلوب numéro ديال les fournisseurs qui approvisionnent اللي تيزودوا لينا l'usine numéro 1 le produit numéro 1. Numéro de fournisseur, non. Numéro d'usine ou le produit. Création de requête. غنحتاجو numéro de fournisseur وغنحتاجو le produit وغنحتاجو حتى l'usine. اوكي شوف ما عقلتش علاش نطلب السؤال. numéro de fournisseur, numéro de fournisseur, numéro d'usine ou le produit. Numéro d'usine ou numéro de produit. Donc هنا le produit اشنو produit شنو هو الشرط اللي عندنا l'usine numéro 1 ou le produit numéro 1. Donc تنعطيهم 1 1 l'usine 1 مع le produit 1. Donc تنافيشيو هذوك لي فورنيسور اللي تيمولوا ليا l'usine رقم 1 بالمنتوج رقم 1. exécuter les usines numéro 1 les produits numéro 1 on t'attaque le numéro de fournisseur. Donc ça c'est la requête 4. Toujours oui, je vais requête 4. Requête 5. Donc là, donner le numéro des produits livrés à une usine par un fournisseur de la même ville. Le numéro des produits, les produits ou le numéro des produits livrés à une usine par un fournisseur de la même
فيل. بمعنى مثلا لوزين عندي مثلا في كازابلانكا، غادي نشوف لو فورنيسور اللي تيمولوا ليا، وهذاك لو فورنيسور حتى هو في كازابلانكا، دونك لا ميم فيل ديال هذاك لوزي. دونك نطلب لي نيميرو دو برودوي. دونك غادي نحتاج طابل برودوي، طابل فورنيسور او usine. دونك طلب مني نيميرو دو برودوي اللي تيمولو لو فورنيسور نيميرو، او لا اللي عنده لا ميم، لا انا غادي ناخذ لا فيل، لي فيل ديالهم خصهم يكونوا متشابهين، المدن المدينه ديال لا فيل ديال الفورنيسور تكون نفسها ديال لوزين. دونك هنا شي اللي مطلوب مني، قال لك شنو هما لي برودوي اللي تيمولهم لينا الفورنيسور، او لا واحد الفورنيسور يكون من نفس المدينه ديال هذيك لوزين. دونك تنمشي للكريتير هنا، شنو تنقول له؟ الا كتبت مثلا واحد، بمعنى تنافيشي، او لا باردون هذه فيل، كتبت مثلا كازا، بمعنى تنقول له افيشي ليا لي فيل ديال كازابلانكا، ولكن هنا بغيت نقول له افيشي لي ميم فيل ديال هاد لا طابل هذه. دونك باش نعبر عليها تندير هذيك كروشي، تدير بالت، هذه كروشي، ماشي نوريها لكم كلافيي. دونك هنا الا درت هذه باش نفتح القوس، الا درت هاد 5 تتفتح القوس، ولكن ما بغيتش انا نفتح القوس، بغيت ندير هذيك كروشي. دونك تندير الت، ها هي تتعطي لي بلاصتها، تتعطيني كروشي، ما كتعطينيش هذيك البارونتيز. تنفتح هذيك الكروشي، وباش نسدها ملي نسالي مثلا راه من هنا فين تنسد القوس، ها هو هنا تنسد القوس، تندير الت وتتعطيني هذيك كروشي باش نقدر نسد هذاك الكروشي مزيان. دونك هنا تنفتح هذاك الكروشي باش انديكي لا طابل. دونك لا طابل تنقول له هاد لا فيل تكون كتساوي لا ميم فيل ديال طابل اوزين. دونك تنصب لا طابل هي الاولى سميتها اوزين، ها هو راه تعطي عليا هنا، تنكليك عليها. من بعد تندير بوان، هو فاش ندير انا بوان اوتوماتيكمون تيعطيني لي شون اللي كاينين في هذيك لا طابل اوزين، اشنو فيها؟ نيميرو نو دوزين، نيميرو دوزين او لا فيل، ديت انا لا فيل. دونك تنقول له هاد الخانه هذه او هذا الشون يكون كيساوي لا فيل ديال لوزين بمعنى نفسها، وتنجي لهنا حتى هي نفس الحاجه، نفس القضيه، تنقول له هاد لو شون هذا يكون كيساوي هاد لو شون. دونك تندير جو كروشي. دونك هنا غادي نديرو لا طابل اف فورنيسور، ها هي راه تعطيها ليا فورنيسور بوان، تعطيني اوتوماتيكمون لي شون اللي كاينين في هذيك لا طابل. دونك غادي نقول له ثاني فيل. دونك تنقول له لا فيل هنا، لا فيل ديال لوزين غتكون كتساوي لا فيل ديال فورنيسور. نفس الشيء هنا تنقول له لا فيل فورنيسور تكون كتساوي لا فيل ديال اوزين، يكونوا من نفس المدينه، نفس لا فيل. شتي داكشي اللي قلت لكم، هذا الميساج هذا واقيلا ديال زوم ما بقاش غراتوي. دونك تيقول لك حيت هو ملي ما كتخلص تيعطيك تستخدم 40 دقيقه وتيتقطع. دونك عطاني هذا الميساج على حسب ما قريت دغيا ومشى بان باقي 10 دقائق. دونك الا تقطع غنعاود نتصل بالسيرفيس باش يعاود يصيفط لنا ليا. دونك هنا قلنا اوزين تتعطيني لا فيل، وهنا فورنيسور مرحبا، وهنا تنقول له نفس المدينه. واش واضحه هذه؟ واضحة أستاذ. فوالا. دونك في حاله مثلا ما عطانيش هنا، ما عطانيش هاد لي طابل، راه بنفس الطريقه تنفتح عاوتاني كروشي وتنكتب هذيك، تنكتبها فيل، ولكن راه تعطيها لنا ديما، تعطيها لنا هكا، تندير عليها دبل كليك ولا تنكليك عليها صافي تتعطى تما. دونك ملي غادي ندير اكزيكوتي،
Voilà, donc la ville ديال fournisseur مع la ville ديال usine متساويين نفسهم. Donc ملي كتلقى هنا غابة كذا كذا نفس les mêmes villes. Donc نرجع لهم هاهي ville ديال fournisseur كتساوي ville ديال usine والعكس ville ديال usine كتساوي ville ديال fournisseur. واضحة؟ واضحة أستاذ. Donc je vais dire oui, enregistrer la requête numéro 5. Requête numéro 6. Donnez le numéro du fournisseur qui approvisionne l'usine numéro 1 en un produit rouge. Donc, le numéro des fournisseurs, l'usine numéro 1, le produit rouge. Donc, numéro de fournisseur, création de pardon, création de requête. Création de requête. Donc, bon, je vais numéro de fournisseur. Donc, on a la table fournisseur qui approvisionne l'usine numéro 1 par le produit rouge. Donc, maintenant, numéro de fournisseur qui approvisionne l'usine numéro 1 le produit rouge. La couleur, la couleur. C'est bon. couleur. Voilà, donc c'est un jeu le critère maintenant. نديرو 1 Numéro 1, on fait le produit 1 numéro 1 rouge. Voilà, donc numéro 1, oui. La couleur du produit rouge. la couleur rouge. Ça fait. On va dire exécuter. Voilà, tu as l'usine, numéro d'usine, l'un de numéro 1, la couleur, l'un de rouge. Match clair. Je sais pas pourquoi. Requête 6. Je pense que nous avons dit. Numéro 2, de fournisseur. Numéro d'usine ou le produit. Numéro d'usine 1. Numéro de produit rouge. نقدر نخدم بهذه كاع احسن باش نانسيغي لي طابل كلهم حيت هنا مجموعين عندي لي زانفورماسيون اللي تنحتاج exécuter type de données incompatible dans l'expression critère rouge pardon فين هي لا فوت هنا فين كاين المشكل كاينه ليغور ما كاينش لا كولور في فوالا دونك هنا راه خصنا نديرو كولور ماشي دونك ما كايناش فوالا هاد لا طابل ما فيهاش كولور دونك ضروري خصني لا طابل اخرى افيشي لا طابل دو برودوي هي اللي فيها لا كولور باش ندير روج صافي اكزيكوتي وتيعطيني دونك هادي احسن لان هنا ما تيديرش ما كيحسبش لي دوبلون الا لاحظنا هاد لا طابل هادي ملي نخدم بهاد لا طابل اللي مجموعين فيها هنا لي زانفورماسيون ما تيعطيهمش ليا مدوبلين ماشي بحال ملي تنعطيهم مفرقين دونك ملي تنعطيهم مفرقين اولا من كل طابل تناخذ واحد لو شون تيعطيهم مدوبلين هنا ها هما لاحظتوا عطانا 4 enregistrements ملي جيت هاد نيميرو 6 دونك تعطيهم ليا مدوبلين باش تنتعجب تنقول مالهم مدوبلين دونك هنا ما خصنيش نخدم مفرقين هكا ناخذهم هنا مجموعين نيميرو دو برودوي من هنا نيميرو دوزين لا كولور ما عنديش هنا دونك ديك الساعه تندير لا طابل اللي فيها لا كولور اكزيكوتي صافي تنسجل دونك هذه غندير لا سوبريمي كيفاش نزيد لا طابل ديال الكولور واخا مود كرياسيون يا اما كندير هنا كليك دغوا وتندير افيشي لا طابل وتندير عليها دوبل كليك مثلا بغيت نافيشي ديال اوزي كندير عليها دوبل كليك يا اما راه عندي هنا في كريي ملي تندخل كرياسيون ديال لي روكيت عندي هنا افيشي لا طابل وتعطيني لي طابل اللي كاينين افيشي لا طابل اللي بغيت تندير عليها دوبل كليك وتعطيني هنا صافي شكرا صافي تندير enregistrer requête numéro 6
سي صحنت هذيك سوبريميتها عاودتها مزيان. نمشيو دابا requête numéro 7. Donnez le numéro des usines qui ont au moins un fournisseur qui n'est pas de la même ville. De la même ville. مع l'usine ou le fournisseur. Donc العكس ديال هذيك الروكيت اللي درنا من قبل. هنا قال لك غادي نعطيو لي نيميرو ديال لي زوزين اللي عندهم qui ont au moins un fournisseur qui n'est pas de la même ville. Donc على الاقل يكون واحد لو فورنيسور ماشي من نفس المدينه. Donc création de requête. Donc هنا غادي نحتاجو ناخذ ديما هاد لا طابل فورنيسور. نقدر نافيشي كلشي اكزامبل مثلا اللي بغيتي. دونك قلنا نيميرو دوزين وعندنا غادي نحتاجو لا فيل ديال دوزين وديال فورنيسور. دونك فيل فورنيسور فيل. دونك هنا شنو قال لنا في الاول هذيك لا روكيت شنو درنا يكونوا متساويين يكونوا نفسهم. هنا غادي يكونوا مختلفين. الا عقلتوا على الرمز ديال مغاير كنت عطيتو لكم في هذاك لي كريتير وكنا شفناه في واحد الحصه. مخالف لي او لا مغاير لي او لا ينتمي لي هي فاش كنديروا عندنا نعم ماشي اند عندنا اكبر من وعندنا اصغر من وفاش كنجمعهم هكا بجوج بمعنى لا ينتمي او لا يخالف. صافي. هنا شنو خصو يكون كيخالف هنا لا فيل ديال الاوزين فيل ديال فورنيسور. دونك تندير هنا اول حاجه تندير لا طابل ديال فورنيسور اف ها هي بوان وتعطيني لي شون. نختار فيل بمعنى تنقول له لا فيل ديال الاوزين تكون مخالفه لا فيل ديال فورنيسور. بنفس الطريقه تنجيو هنا تنقول له عندي اكبر اصغر واكبر من طابل اوزين. الا درت او ها هي الا درت او بلا كاع ما ندير هذوك لي كروشي غير تندير او ماجيسكول تيعطيني هنا ها هي لا طابل. هنا تيعطيك لي فونكسيون هنا تيعطيك لا طابل او. تندير قدامها بوان باش كيعطيني لي شون اللي فيها. ها هي تنقول له مخالف وتندير اكزيكوتي فوالا تعطيني. بمعنى الا كان نيميرو دوزين نيميرو 1 لا فيل كازابلانكا ديال لوزين هو كاين في كازابلانكا والفورنيسور في غابه. الثانيه سالي كازابلانكا ديما مختلفين ما غاديش نلقاو نفس المدينه. واضحه. دونك هنا درنا يخالف. كون بغينا تكون كتساوي غنحيدو هذه نخلوها ولا نديرو تساوي بحال دونك exécuter واش ندير enregistrer requête numéro 7 carte صافي مزيان. دونك donner requête 8 donner les numéros des fournisseurs qui approvisionnent les usines numéro 1 et numéro 2. Donc numéro de fournisseur qui approvisionne l'usine numéro 1 numéro 2. J'affiche toutes les tables. Donc le numéro des usines qui approvisionne l'usine numéro 1 donner les numéros des fournisseurs qui approvisionnent l'usine. Donc on a droit le numéro de l'usine 1 et 2. ماشي fournisseur انا درت fournisseur هنا exécuter حتى هي ما معطياش. دونك هنا ماشي اي على هذا الحساب. دونك approvisionne les usines. دونك تنهضر على النيميرو دو لوزين هي هذيك نيميرو دو لوزين 1 اي 2 ولكن هنا اي يعني ما كاين حتى شي فورنيسور اللي تيمول ليا لوزين رقم 1 ورقم 2 في نفس الوقت. واضح هاد لوغاكات ما كاين حتى شي فورنيسور اللي تيمول لينا
لوزين رقم واحد ولوزين رقم جوج في نفس الوقت. ولكن الا درنا هنا او، ولا نشوفوا نديروا الكريتير الاول او، الكريتير الثاني جوج، ولا نقدر نديرها هنا نيت، نكتب هنا او بحال ولا نزل لتحت ونكتبها جوج. نقدر ندير في الخانه الاولى واحد والخانه الثانيه جوج، راها او اصلا. اولا نكتب هنا 1 او 2 اكزيكوتي، ها هما راه تعطيهم لي. يعني راه كاين لي فورنيسور اللي تيمولوا ليا لوزين نيميرو 1 ولا لوزين نيميرو 2، ها هي كاين غير 1 2. ولكن الا درت اي بمعنى بجوجهم، ما كاين حتى شي فورنيسور اللي تيمول ليا لوزين رقم واحد ورقم جوج في نفس الوقت. دونك هما في الغاكيت تما طلبوا اي نديروها. ما عرفت واش هما عندهم خطا في الغاكيت ولا قصدوا انه تكون بهذا الشكل هذا، ولكن ما كنظنش غادي تكون هكا خاويه. دونك راها او واضحه. دونك نيميرو دو فورنيسور، ها هما لي نيميرو دو فورنيسور اللي تيمولوا ليا لوزين رقم واحد او رقم جوج، هي اللي درنا حنا دابا رقم واحد تيمولوا ليا لوزين رقم واحد او رقم جوج، واخا هما راه داروا هنا اي بمعنى بجوجهم في نفس الوقت. Requête numéro 9, donnez le numéro des usines qui ne reçoivent aucun produit rouge d'un fournisseur casablancais. غادي نعطيو le numéro ديال les usines qui ne reçoivent aucun produit rouge اللي ما تيجيهم حتى شي برودوي روج، بمعنى تيجيهم d'autres produits جون بلو الوان اخرين تيجيهم، ولكن لو برودوي روج ما كيجيهمش من الفورنيسور ديال كازابلانكا. يقدر يجي مثلا روج من شي فورنيسور اخر، ولكن من ديال كازابلانكا ما تيجيش. دونك حيت هنا كون ما قالوش هاد فورنيسور كازابلانكا، دونك تنهضروا جينيرالمون ما يجيو حتى شي برودوي روج، ولكن زادوا لنا هاد فورنيسور كازابلانكا. دونك غادي نديرو نيميرو دوزين، سجل هادي requête 8 création de requête, ajouter les tables. Voilà, donc je tombe là. numéro d'usine, Numéro d'usine, couleur, les noms, la ville, aucun produit rouge d'un fournisseur casablancais. Donc on a couleur du produit, fournisseur casablancais. Donc je vais là la ville, fournisseur. Donc on a la couleur qui fait reçu quoi. Aucun produit rouge. ما يكونش rouge Donc ديال ما يكونش. كازابلانكا. Voilà. Donc كيفاش قلنا غادي نديروها؟ aucun produit rouge. كيفاش نعبروا عليها؟ أكبر من وأصغر من بجوج. Voilà. Donc يخالف اش rouge. يكون مختلف على لو rouge. ولا فيل كازابلانكا. لي فورنيسور ديال كازابلانكا. دونك كازابلانكا. اونتري. دونك ها هما لا كولور دو برودوي يكون مختلف على لو روج من لي فورنيسور دو كازابلانكا. اكزيكوتي ها هو تيعطيني مثلا هاد الفورنيسور رقم واحد راهم من كازا، وتيعطينا لا كولور ديال لو برودوي بلون، دونك ما كيعطيش لو روج. الثاني لوزين نيميرو 2 عنده الفورنيسور من كازابلانكا وتيعطينا الكولور ديال البرودوي اللي تيدير جون ماشي روج. سي بون. تندير enregistrer la requête numéro 9. كاين شي سؤال هنا في لي روكيت؟ On passe. Création de formulaire. Donc, créer les formulaires pour la table U nommée formulaire 1, 2. Donc, نصاوب الأولى بالنسبة لا table U غندير واحد الفورمولير 1 2. تنمشي تنسيليكسيوني la table U, créer formulaire. ها هي نحيد هادي تنسيليكسيونيها هنا وتندير supprimer من الكلافي. دونك ها هي فورمولير بالنسبة لا table U. دونك طلب مني نسميها formulaire 1 2. On dit la هكا form 1 2.
هي لا فورميلير ديال لا طابل U. دونك هنا ما درناش لي بوطون باش ما طلبوش منا حتى حاجه. Pour jusqu'à maintenant من بعد نشوف. Donc pour la table produit nommée formulaire 2. La table produit, je vais sélectionner la table produit, je vais création de formulaire. Je vais sélectionner maintenant de la supprimer. On sigile formulaire. Oui, forme 2. Donc je vais mettre كما طلبت باش نختصروا درت هذيك forme. ديال la table produit. Ensuite, formulaire 3.2 pour la table F. أستاذ نعم. أستاذ الله يخليك، واخا تعاود هاد لي فورميلا ما مشات لي كونيكسيون. حنا باقيين خدامين فيهم. مثلا هاد لا طابل اف ديال فورنيسور بغيت ندير لها فورمولير، تنسيليكسيونيها تندير كريي فورمولير. ها هي تتعطيها ليا مع لا طابل ديالها. هاد لا طابل تنحيدها حيت هنا بغينا غير فورمولير، تنحيدها لي تنسيليكسيونيها وتندير سوبريمي. ها هي تنجي لهنا هاد الرمز ديال لا طابل تنسيليكسيونيها تندير سوبريمي في الكلافي تتحيد صافي، وتنسجلها بهذاك لو نون اللي قالوا لي فورمولير 3.2 باش ندير اوكي. احنا نعاودوها في هاد الاخيره. قالوا لنا ثاني فورمولير 4.2 غادي ندير هاد لا طابل هادي بي يو اف. ها هي لا طابل بي يو اف. جو سيليكسيون لا طابل كريي فورمولير، ها هي بنفس الشكل، وتندير enregistrer fermer enregistrer oui forme formulaire 4.2 باش نسجلها. ها هما لي فورمولير ديالنا. Ensuite, dans lequel on ajoutera les boutons premier, précédent, suivant, dernier, ajouter et modifier. Donc, في هاد les formulaires هادو خصنا نصاوبوا هاد les boutons هادو. Donc, عندنا premier, précédent, suivant. Donc, كنمشي نقادوها هنا مثلا هاد الأولى هادي. Donc, ها هي لا فورمولا غنزيدو les boutons هنا. تندير مود كرياسيون من هنا، أولا تندير كليك دغوا مود كرياسيون بحال. احنا دخلنا مود كرياسيون غادي نكليسي هذه لتحت باش نلقى ليسباس هنا. دونك قلنا تنمشي لكرياسيون، عندي هنا بوطون، ها هي تنزيد واحد لو بوطون هنا وكنكتب فيها شنو بغيت. غادي نكتبوها من بعد. دونك هنا غير تنرسم هذاك لو بوطون اوتوماتيكمون تيعطيني هاد لاسيستون بوطون دو كوموند. دونك هاد لو بوطون اشنو بغيتو يكون اوبيراسيون سور انغيسترومون، حيت هنا ملي تنقولوا بروميير بريسيدون الاول اللي قبل اللي تابع اللي جاي من بعد التالي و لو ديرني الاخر. دونك علاش نهضروا هنا على دوك لي زونغيسترومون. دونك هنا اوبيراسيون سور انغيسترومون، ها هما فين او لا هنا ديبلاسمون، حيت اوبيراسيون تيعطيك انولي اجوتي سوفغاردي سوبريمي، غيكون ديبلاسمون. ها هي ديبلاسمون، ها هي تعطيني مثلا نديرو بروميير انغيسترومون، بمعنى الا كليكيت عليها تعطيني اول انغيسترومون في لا طابل. دونك نخليها بالسميات، نقدر نديرو ايماج ونخليها اولا نخليها تكست، نكتب فيها غير بروميير، ندير اوكي وندير تيرميني. ها هي تكتبت فيها بروميير. ندير سويفون ولا ندير هنا بريسيدون، مثلا ندير في هذه بريسيدون. ديما ديبلاسمون اونتر لي زونغيسترومون، بمعنى تنتقل ما بين لي زونغيسترومون من انغيسترومون لواحد اخر. نديرو انغيسترومون سويفون، نخليها تكست سميتها سويفون، اوكي تيرميني. ها هي هاد لو بوطون سويفون بمعنى تيافيشي ليا لونغيسترومون اللي تابع. بوطون اخر نديرو ليه بريسيدون enregistrement précédent suivant ونحيد هذيك enregistrement نختصر نخليها غير précédent suivant terminé. ومن بعد dernier. كليكي على بوطون ديما في déplacement entre les enregistrements تنختار
dernier enregistrement. هي الأولى. Je cliquer. نحيد هذا enregistrement نخليها dernier suivant terminé. ها هما لي بوطون درناهم ديال déplacement. هنا خصني نقاد mise en page. أو لا قد هاد لي بوطون باش يكون عندهم واحد المظهر مزيان، ما يكونوش مثلا مشتتين واحد هنا واحد الفوق. قدهم على حساب هاد الكادرياج هذا باش تقريبا يكونوا مقادين. هنا راه تنسيليكسيون تنخدم بلي فليش، نقدر نجليسي نجر هذاك لو بوطون حتى فين ما بغيت مثلا. هنا راه غير تنحاول بالزربه باش نعطيكم وصافي. دونك هنا بطبيعه الحال باش كنكون كنخدم راه تناخذ الوقت ديالي حتى كنقاد هذوك لي بوطون. هما لي بوطون دو ديبلاسمون. من بعد شنو قال لنا اجوتي اي موديفيي، غنزيدو اجوتي اي موديفيي. ما كايناش انغوجيستري ما كانوش نو. دونك اجوتي ديما بوطون ندير مثلا هاد جوج بوطون من هاد الجهه، واحد لو بوطون اوبيراسيون ها هي اجوتي ان نوفيل انغوجيسترمون سويفون، نخلي السميه غير اجوتي سويفون تيرميني ها هي. وقالوا لنا موديفيي مثلا on a affiché واحد l'enregistrement مثلا هنا بهادو، جبنا واحد l'enregistrement بغينا نموديفيي فيه شي حاجه تنكليكي على موديفيي باش نقدر نموديفيي فيه. دوبليكي sauvegarder annuler dupliquer imprimer sauvegarder ajouter. هادي ما كايناش في لا ليست ديال موديفيي. possible enregistrer ممكن enregistrer mais modifier ما كايناش. حيت راه يمكن لينا ندخلوا مثلا هذيك الفوقينه وتكتب تبدل داكشي وي اللي وي بغيتي اولا دونك اه ما كاينش لاش موديفي. فوالا. دونك هنا راه ملي تجينا راه تموديفي يسوفي انك تموديفي صافي وتدير اونغوجيستري. داكشي علاش قلت لك هنا اونغوجيستري. ممكن هذيك اونغوجيستري مقصود بها تما، اولا هذيك موديفي مقصود بها هي اونغوجيستري هذوك لي موديفيكاسيون. حيت موديفي ما كايناش. غادي نقولوا مثلا موديفي امتى ملي مثلا هاد لي شونتي تسدو ما تيعطيكش مثلا تموديفي فيهم، خصك حتى تكليكي على موديفي عاد تقدر تموديفي فيهم. ولكن هنا راه نقدروا نموديفيو. دونك هنا اللي تيخصنا نديرو هو اونغوجيستري هنا ماشي موديفي. دونك هنا هادي راها اونغوجيستري. فوالا دونك سي سا. هنا سوفغاردي ولا اونغوجيستري راه هي موديفي. ندير ولا نيش موديفي بمعنى سوفغاردي، بمعنى ملي تندير واحد الموديفيكاسيون. نجيو نعطيو مثال. مثلا هنا نديرو كانت فرح نديرو هدى كازابلانكا، نديرو مثلا اكادير. اون فوا تنكليك على موديفي راه تيتسوفغاردا هاد الموديفيكاسيون هذا اللي درنا جديد هو اللي تيتسجل تما بلاصه هذيك الاولى. دونك هنا راه درنا موديفيكاسيون سي بون. هذا هو المقصود بها من الاول، غير ما رديتش ليها البال. دونك دوزو الاخرى. Créer un formulaire nommé menu 2 de telle façon à ce qu'on peut accéder à partir de ce formulaire aux autres formulaires de telle façon à ce qu'il se exécutera à l'ouverture de la base de données. Donc هنا تيقول لي غادي دونك هنا الا لاحظتوا راه صاوبت غير وحده. هاد الربعه كلهم دار لهم نفس الحاجه، داروا لهم هاد لي بوطون ياك. دونك خدينا غير هاد ليكزومبل هذا. نفس الشيء بالنسبه للاخرين. دونك مثلا تندخل لهاد الفورميلير تنمشي لمود كرياسيون. هنا تندير اجوتي بوطون باغ بوطون وتن اجوتي ونسمي هذاك لو بوطون ايتترا حتى كنسالي. دونك راه نفس الخدمه كتعاود في هذوك لي فورميلير كلهم. في هاد لا كيسيون مطلوب منا نصاوب واحد لا فورميلا اخرى menu 2. اشنو قال لنا هنا؟ دونك de telle façon à ce qu'il exécutera à l'ouverture de la base de données. بمعنى ملي تنفتح هاد الفيشي هاد لا باز دو دوني اول حاجه انا خصني نلقاها هي هاد الفورميلير menu 2 غادي نصاوبو دابا. هاد menu 2 اشنو غادي يكون فيها؟ غادي يكونوا فيها لي فورميلير الاخرين.
دونك غادي تكون هي الواجهه الاولى بالنسبه لي فورمولير الاخرين. دونك créer غنديرو création de formulaire تعطيني هنا formulaire vide. نمشي مثلا باش نشونجي لي كولور créer ولا هنا création تندير لي بوطون نقدر نسميها هنا بعدا ندير مثلا etiquette ندير هنا menu ديما فورما باش نشونجي مثلا لا ميزون فورم لا تاي دو تكست centré وندير مثلا couleur rouge. Grand tour, il est transparent. On a ajouté les boutons. Donc, premier bouton, création, bouton. عندنا هنا 4 لي فورمولير. دونك هاد لي بوطون خصنا يبقاو يديونا لهادوك لي فورمولير بحال اختصار لهادوك لي فورمولير اللي تعطينا في الواجهه الاولى. دونك اوبيراسيون سور فورمولير. هاد لو بوطون شنو غادي يدير لينا؟ سي بور اوفرير ان فورمولير. غندير سويفون. اش من فورمولير ها هما تيتعطاونا بربعه. ندير مثلا هاد الاول فورمولير 1 بيان 1 2 فورمولير 1 2 افيشي نخليها هكا باغ ديفون سويفون. نقدر نسميها هنا هذاك لو بوطون دونك 1 2 اللي هي لا طابل يو نسميها مثلا هنا نعطيها فورمولير يو ولا نسميها هكاك نيت 1 2 ولا الا بغيت نعرف ديالها اش راه غادي ندير لا يو اسمها فورمولير 1 2 ولا فورمولير يو احسن نعرفوا بانها كتدي الفورمولير ديال يوزين. سويفون تندير تيرمين ها هي فورمولير يو. بنفس الطريقه تنصاوب لي بوطون ديال لي فورمولير الاخرين. هنا opération sur formulaire, ouvrir un formulaire, suivant, formulaire 2, 2, les rois, P, produit, suivant, formulaire P, on dire suivant, terminé. هنا نزيد بوطون آخر بنفس الطريقة. Opération sur formulaire, ouvrir un formulaire, formulaire cette fois 3-2, وتنسمي هذاك le bouton 3-2 pour la table F, fournisseur. Terminé. Rien. وتنزيد le dernier bouton. Toujours opération sur formulaire, ouvrir un formulaire. Je sélectionne le dernier formulaire, je vais dire suivant. Donc, formulaire PUF. Je vais dire terminé. Donc, on a les boutons qui les formulaires. دونك هنا تيبقى الديزاين اولا كيفاش بغيت مثلا تكون هاد المنيو هذا. تنختار لي كولور وتنشوف كيفاش مثلا واحد ليماج بغيت نسيريها تما راه نقدر نسيري ليماج اتسيتيرا. دونك هنا تنخليها بهذا الشكل هذا. قالوا لنا خص هاد لا فورمولير او ديبي. دونك او ديبي تفتح هاد لا فورمولير هادي اولا هاد لو منيو. دونك تمشي لفيشيي اوبسيون. هنا عندي باز دو دوني اكتيف بمعنى هذا الفيشي هذا فاش خدامين هنا افيشي لو فورمولير وتنلقى هذوك لي فورمولير اللي عندي تما. مازال ما درتش اونغيستري بالنسبه للمنيو دونك ما كاينش هنا
c'est les enregistrer. Je ferme. Vous voulez enregistrer les modifications, c'est-à-dire oui. وسميه مثلا menu ولا على حسب شنو مطلوب مني في التمرين. menu وندير اوكي. دونك هنا menu جوج. نقدر مثلا انا سميتو من بعد بغيت ندير موديفيكاسيون تندير كليك دغوا غونومي ونزيد مثلا تيغي دو. صافي ها هو تزاد عندي هذاك المنيو. تنرجع للفيشيي اوبسيون. ها هي باز دو دوني اكتيف. الا جيت هنا افيشي لو فورمولير تنلقى هذاك الفورمولير اللي زدنا دابا منيو. ها هو تنكليك عليه وتندير اوكي. Vous devez fermer et réouvrir la base de données باش انه يقدر تابليكا هاد لي موديفيكاسيون. دونك دابا الا سديت هاد لا باز دو دوني نعاود نمشي لها. اول حاجه كتعطاني هي هاد لو منيو هذا ديالنا. ها هي فورمولير. من هنا تنكليكي كتديني الفورمولير ديال usine. كليكيت على هادي كتديني الفورمولير ديال produit etc. la même chose بالنسبه les autres boutons. صافي سالينا لي فورمولير. نقدر مثلا نزيد واحد الحاجه هنا هي منيو مثلا بالنسبه لهادو اولا هادي نيت اي فورمولير نقدر نزيدها. ما تنساليش بغيت نفيرمي هاد نزيد واحد لو بوطون هنا فيرمي. بارفوا تلقاو في لي زيكزيرسيس تيقول لك زيد واحد لو بوطون فيرمي هنا. دونك راه ديما في لي بوطون هنا مثلا ندير بهذا الشكل هذا. اوبيراسيون علاش غيد هاد لو بوطون فيرمي اي فا فيرمي كوا فورمولير. دونك تندير اوبيراسيون سور فورمولير تندير فيرمي ان فورمولير سويفون. تنختار مثلا نخلو في هاد ليماج ديال ستوب هكا بهذا الشكل سويفون تيرميني. تيعطيني بهذا الشكل هذا. ندير مود ها هو تيتعطى هنا فيرمي. انا غيطلب مني لونغوجيسترومون حيت زدنا هاد البوطون هذا. تندير وي اونغوجيستري بمعنى فيما كيتعطى ليا فيرمي تيتسد. كاين شي سؤال هنا في لي فورمولير قبل ما ندوزو؟ نقدر نديبلاسي ديوه مثلا حتى لهنا. واضحة أستاذ. اذا ندوزو كرياسيون. دونك هذا البوطون غير مثال راه نفس الحاجه نقدروا ابليكيوها على كاع لي فورمولير. Dernière chose, les états. Création d'état. Créer un état dans lequel vous afficherez les informations concernant les usines qui ne reçoivent aucun produit rouge d'un fournisseur casablancais. Les informations concernant les usines qui ne reçoivent aucun produit rouge d'un fournisseur casablancais. فكرتكم في حاجه هاد الجمله هذه؟ قراتنا في لي روكيت. فوالا دونك راه درناها. هي واحد لا روكيت. نرجعوا نشوف من روكيت. روكيت اللي ما نديروش لافيشاج. نف هي هادي. ها هي لي برودوي روج دان فورنيسور كازابلانكي. دونك غادي نرجع هنا باش نقادو هذاك ليطا. تنكليكي على لا روكيت نف تندير كريي وتندير ايطا. تنكليكي على ايطا. ها هي تعطيني اوتوماتيكمون هذيك ليطا ديال هذيك لا روكيت اللي هما لي زوزين qui ne reçoivent aucun produit rouge d'un fournisseur casablancais. صافي نقدر نسجلها. كنقدر نموديفي الا بغيت نموديفي شي حاجه. ديما تندخل مود كرياسيون باش نقدر ندير دي موديفيكاسيون. مثلا ندير دي كولور ايتترا. هاد لي زونتيت نغير مثلا لي كولور ديالهم اولا لا كولور لاغيغ بلون ديال روكيت ايتترا. ولا لو تيتر ديال روكيت هنا نسميها مثلا. نقدر نحيد هادشي ونسميها اي حاجه ديال لي طابادو. نديرو لها مثلا ايطا. دونك نقدر نزيد اي حاجه هنا كما قلنا. ها هي مثلا ايتيكيت. كندير ايتيكيت الا بغيت نزيد واحد لو تكست تما اكسترا. صافي في الاخير تندير مود ايطا وتعطيني هذيك ليطا ديالنا. مثلا هنا راه تيعطيك لا سوم يعني شحال من واحد كاين لي زونغوجيسترومون جوج. نقدر نحيدها
mode création هي هذه تنسيليكسيونيها وتندير supprimer ونرجع لمود ايتا هي ما كايناش حتى هادو نقدر نحيدهم مود كرياسيون تنسيليكسيوني وندير سوبريمي الا بغيت دونك هذه هي ليطار اللي مطلوبه منا تندير لا اونجستري وي نخلوها ايتا 9 اوكي صافي. هنا راه تنلقى كل حاجه الا لاحظتوا هنا كل حاجه مرتبه على حسب لو تيب ديالها لي زوبجي سون كلاسي سولون لو تيب. هنا الا كليكيت على هاد لا فلاش تشوف لي زوبجي داكسيس هاد لي زوبجي كلهم تيقول لي واش بغيتي تكلاسيهم على حسب لوبجي لو تيب ولا لي طابل اسوسيي ولا لا دات دو كرياسيون. دونك عندي بزاف ديال لي كريتير هنا ولا نافيشي مثلا فيلتراج نافيشي مثلا غير لي طابل تنكوشي لي طابل ولا غير لي روكيت هما اللي يبانوا اتسيتيرا. دونك هنا راه عندنا تو لي زوبجي اكسيس. دونك هادشي اللي كاين في التمرين.